السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لو عايزين نعالج الكحة صح يا جماعة، طبعا احنا داخلين على الشتاء ونزلات البرد والمصاحبة بالكحة، وطبعا الكحة أنواعها كتير وعلاجاتها كتير وأدوية شرب كتير وأقراص كتير وحقن كتير ومضادات حيوية كتير. لكن لو عايز أعالج الكحة كويس، عندي كحة ببلغم، عندي كحة ناشفة، طبعا في ناس بتروح تجيب علبة دواء مثلا زي الأوبليكس، تمام؟ لا هنقول المميزات ولا هنقول العيوب، هو فقط الأوبليكس مذيب وطارد للبلغم موسع للشعب الهوائية، هو دواء للكحة ب10 جنيه أو ب9 جنيه عشان الناس ما تقولش أنت مش حافظ الأسعار بس، ماشي؟ هناخد طبعا الدواء بتاعنا عادي، الاوبليكس او فورفينت او اولفينت او فينتوكاف او فينتولين او توسكان او توسفان، اصناف كتير جدا وادويه كتير جدا لعلاج الكحه. لكن طبعا يعني عايزين مساعد معاها، ما تاخدش الدواء لوحده وتقعد تشرب كل يوم في الدواء ما يجيبش نتيجه. فحضرتك هتجيب معاه شريط برشام راس التراسول. التراسولف ده يعني مذيب وطارد للبلغم موسع للشعب الهوائية، كويس جدا جدا جدا. شريط واحد 10 اقراص ب14 جنيه مع الاوبليكس 9 جنيه، يبقى كده يعني مش مكمل 25 جنيه، وهتكون معاك علاج كويس جدا للكحة. طبعا لو اتطورت قوي يبقى تروح تكشف بقى وتاخد بقى حقن بقى وتاخد مضادات حيويه وتاخد ادويه مذيبه وطارد للبلغم، حاجه قويه جدا شويه، وتاخد هاي بايوتيك وتاخد اوجمانتين او ايا كان بقى اللي هو الدكتور هيكتبه لك. ولكن طبعا الحاجات دي من داخل المنزل، انت عالج نفسك من داخل المنزل، تعالج الكحه من داخل المنزل. طيب هتقول لي الوصفه دي تنفع للكبار وللصغار وتنفع لكل الناس؟ اولا هو ده بيشتغل كبار وصغار، يعني من بعد 6 سنين يشتغل، تمام؟ الجرعه بتاعته بتكون يعني من 2 ل3 مرات في الاطفال، ومن 3 ل4 في الكبار، او يعني الافضل انها تكون من 2 ل3 برضو في الكبار. والدواء طبعا بينفع للكبار للاطفال وللصغار وللكبار وكله، تمام؟ طيب الوصفة بتاعتنا دايما بنحذر ان لو سيدة حامل او مرضع او مريض سكر او ضغط او قلب او كلى او كبد، ايا كان مرض مزمن او حالة طارئة او حالة يعني وقاعدة معانا شوية زي الحامل مثلا او المرضع، مش هتفضل طول عمرها حامل ولا تفضل طول عمرها مرضع، فدي بنسميها قاعدة معانا شوية كده وماشية. تنزل في الكومنتات تحت تسأل ينفع معاه ولا ما ينفعش معاه، دي اول حاجة تعملها. تاني حاجة تسأل الطبيب بتاعك لو عندك طبيب، لكن لو ما عندكش طبيب هتسألنا احنا، او هتسأل عليه اي حد ايا كان، صيدلي جنبيك صيدلية او ايا كان. المهم يا جماعة كل مرة بنحذر عشان بس الناس ما تقولش ايه انت ما قلتش كذا وكذا، كل مرة بحذر، والمفروض حضرتك اللي تسأل. انت مريض يبقى تسأل ده ينفع معايا ولا ما ينفعش. انا مريض سي، عندي فيروس سي مثلا، اسأل ده ينفع معايا ولا لا، وانا هرد عليك وساعتها يبقى تحكم بقى، تمام؟ فاحنا كل يوم بننزل وصفة، كل يوم بننزل حالة طبية او فيديو طبي، فاللي اول مرة يشاهد القناة يعمل فيها اشتراك عشان توصل بكل يوم فيديو طبي، ويثقف نفسه والاسرة بتاعته ويعمل صيدلية في البيت. واللي بيتابعنا يا ريت يعمل لايك ويعمل شير للفيديو، وما ينساش الصلاة، ما تنسوش الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.